لو انت ضغطت ضغطه كده اقدر احط شيلد الثانيه اهو ايزي. الاوتو سيل والاوتو باي، لو انا دخلت على الماركت فتحت الخشب ودخلت على السهم الاحمر ده، انا معايا 550 خشبه، خليت الاوتو سيل 420. انا كده بقول له انا محتاج 420 يكونوا عندي، لو في حاجه اضافيه جات لي بعد 420 بيع. في الاوتو باي هندوس بس غلط عشان ما تتفعلش. لو الخشب قل عن 30 اشتري لحد ما توصله ل 30 مثلا. انا اديته اوردر بكده، فانا مش معايا خشب اهو، هيقوم هو شاري لوحده لحد ما يبقى معايا 30. السلام عليكم ورحمة الله، واهلا وسهلا بيكم في فيديو جديد من فيديوهات لعبة سترونجولد كروسيدر، اللعبة الشهيرة اللي احنا بنلعبها من طفولتنا يا رجالة. تم تطويرها اخيرا من شركة فايرفلاي ستوديو، وتعرف الان باسم سترونجولد كروسيدر ديفينيتيف اديشن. اللعبة هتنزل في 15 مايو 2025 ان شاء الله. في فيديو النهارده هشرح اهم التطورات اللي تم انشائها في اللعبة. بس قبل ما نبدا بس مش تدعمونا بلايك سبسكرايب وفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. اول حاجة هنبدا بيها يا رجالة مواصفات تشغيل اللعبة. ده اقل مواصفات لتشغيل اللعبة، من ويندوز 7 لحد ويندوز 11 نسخة 64 بت اللي موجودة على ستيم. طبعا هتحتاج بروسيسور كور اي 3 3220 او ما يعادل هذا البروسيسور. الرام 6 جيجا على الاقل. كارت الشاشة 2 جيجا عشان تشغلها على 1080، او 3 جيجا عشان تشغلها على 1440، او 4 جيجا عشان تشغلها على 4K. طبعا هنا بيقول لك مرحبا بك في سترونجولد كروسيدر ديفينيتيف اديشن، اللي بيقول لك اللعبة الاصلية كانت تحتوي على 20 وحدة قتالية، تم اضافة 4 وحدات قتالية جديدة في اللعبة زي ما انتم شايفين كده يا رجال. اول حاجة تم اضافتها في اللعبة اللي هم جنود البدو والمناوشين، اللي هم في البدايه دول يقدروا يرموا الرمح اللي هم ماسكينه ده، ومعاهم سكينه لو العدو اقترب منهم بيقاتلوا باستخدام السكاكين. لو مثلا انت موقف سهم على قلعه، فالجندي اللي هو بتاع البدو ده ممكن يرمي الرمح فوق القلعه. تاني واحده تم اضافتها من الجنود المقاتله وهي الكامل لانس، ده طبعا جندي بيقاتل على الجمل وهو سريع. ثالث وحده قتاليه هيفي كامل، الكامل التقيل يقول لك بيشبه الدبابه. رابع وحده قتاليه اللي هو الجندي اللي هو ماسك الدرع الفخم ده، بيقول لك الجندي ده بيدمر السور بسرعه. بيقول لك كمان في الديفينيتيف اديشن تقدر تواجه 20 خصم، من ضمنهم 4 جداد تم انشائهم بالذكاء الاصطناعي. طبعا ده خيمه الجنود العرب، هي مش موجوده في الاصدار الديمو، ولكن لما يتم اطلاق اللعبه 15 مايو 2025 هنشوف بقى كل الحاجات اللي موجوده في اللعبه. طبعا تحت هنا بيقول لك يمكنك لعب مهمه من احدى الحملات التاريخيه الجديده، بالاضافه الى مهمه من احدى المسارات هي رمال الزمن. المهمه اللي هي في الحملات اسمها عسقلان، والمهمه اللي في المسارات اسمها رمال الزمن. دول المهمتين اللي تقدر تلعبهم في النسخه الديمو لحد ما يطلقوا النسخه الجديده باذن الله. بيقول لك ان اللعبه الجديده بتتميز باوضاع لعب مثيره الى جانب مزيد من التحسينات الجديده. تعالوا بقى نتطرق ونشوف الاضافات الجديده اللي تم اضافتها، واحاول بقدر الامكان اشرح لكم الاعدادات عشان بس لو حد جديد ما يتلخبطش في الاعدادات. مميزات ستيم يا رجاله ان اللعبه بينزل لها تحديثات باستمرار. هنا بيقول لك ان ده ديمو فيرجن 1.00. لو انت ضغطت على الوجه بتاع الملك ده بيرجعك للشاشه السابقه. اول ما انت بتفتح اللعبه بيقول لك انت عايز تلعب على الكلاسيك مود ولا على المودرن مود. هقول لكم الفرق بينهم باختصار. الكلاسيك مود انت بتتحرك بالاسهم، بتعمل زوم بالزد، وبتغير الاتجاهات بالاكس والسي. انما المودرن مود بتتحرك بالدبليو والاس والدي والاي زي بابجي كده، وبتغير الاتجاهات بالكيو والاي، وبتعمل زوم اللي هو يطلعك لفوق زوم بالزد ويقربك بالاكس. ده الفرق ما بينهم. وكده كده حتى لو عملتها في البدايه تقدر تجيبها من الاوبشن، وهشرح لكم الاعدادات قبل ما نخش نبدا اللعبه يا رجاله. نيجي اول حاجه باذن الله نخش على جيم اوبشن. هنا في فيديو اوبشن، ده السكرين بقى. لو انت حطيت السكرين على الفول سكرين تقدر تشغل اللعبه في شاشه كامله. لو حطيتها على البرود ليست بيخليها متناسبه مع الشاشه بتاعتك. اعتقد دي زي الفول سكرين، يعني ما لقيتش فرق كبير ما بينهم الصراحه. لو حطيتها على الويندوز تقدر تشغل اللعبه وتروح على الديسك توب بتاعك تفتح حاجه تانية، تفتح مثلا واتس، تعمل اي حاجه لازم تخليها على الويندوز عشان اللعبه تكون شغاله وما تقرفكش كل شويه يعني. لو جينا هنا على شو كومباس، ده بتبين لك البوصله وانت بتلعب كده، بيكون في بوصله على ظاهره على الجنب اليمين كده، لو عايز تظهرها بتظهرها من هنا. شو لوكال تايم بيبين لك الوقت الحالي في الجنب اللي هو على اليمين فوق، بيحط لك الوقت، لو الساعه 2 بيكتب لك 2 وهكذا. شو بلاي تايم بيبين لك انت فتحت اللعبه امتى، مثلا ممكن تحدد وقت ان هي هتلعب اللعبه ساعه وبعدين تذاكر. الموضوع ده هيفيدك عشان ما تسرحش لان اللعبه تاخد منك وقت كبير. نخش على الخيار اللي بعده ساوند اوبشن. هنا الموسيقى اللي هي في البدايه تقدر ان انت تقللها براحتك. الميوزك ممكن تكتمها خالص او تخليها على وضع منخفض. ده الكلام اللي هو بيبقى في اللعبه. الخيار اللي تحت ده يونت سبيتش فوليوم، اصوات المقاتلين في اللعبه. والخيار الاخير الساوند افكت فوليوم، لما انت تيجي تشتري خشب فبيظهر لك صوت لما الجندي يكون على البرج وانت تحط له
النار عشان يضرب، صوت السهم الناري ده اتحكم فيه من الاعدادات من هنا برضه. بس ده كل اللي احنا هنحتاجه يعني. نيجي عند الكنترول، انا عن نفسي مخليها على الكلاسيك. الجيم سبيد انت بقى بتزود الجيم سبيد او تقلله زي ما انت عايز براحتك بقى. انا عن نفسي مخلي الكنترول على الكلاسيك والهوت كي مخليها على المودرن. نخش على البلاير سيتنج. هنا بتسمي الاسم بتاعك وبتختار اللون اللي انت تلعب بيه، ودي ميزه جميله ما كانتش موجوده سابقا في الاصدارات اللي فاتت. هندوس على باك ونخش يا رجاله نبدا اول مهمه اللي هي عسقلان. هنا بيقول لك اعاده بناء القلعه في عسقلان كانت لا تزال الهدف الرئيسي للحمله الصليبيه. القيام بذلك سيجبر داوود المصري على الاعتراف بالمطالب النظريه اللي قدمها خصمه ويجعل سيطرة الصليبيين على المنطقة دائمة. هم عايزين يبنوا القلعة عشان يحطوا داوود قدام الأمر الواقع ويخلوه يقبل بحقيقة الوضع. يلا يا رجالة نخش عشان نشرح أهم التطورات اللي موجودة في اللعبة. ده هنا بتحدد مستوى الصعوبة، عايزها ايزي نورمال هارد. احنا مش هنغير بس حاجة لأن أنا مش هلعب، أنا بس هوريكم الحاجات اللي عجبتني واللي تم تطويرها في اللعبة. نخش كده بإذن الله ستارت جيم. حلو، بتبعد الشاشة بالزد اهو بالظبط كده وتقرب من الاكس. ده لو انت على الوضع المودرن، يعني لو ضغطت على المفتاح اوبشن هوت كي. اشرحها لكم بالتفصيل بقى دلوقتي. الهوت كي لو انت على الوضع المودرن بتقدر ان انت تقرب وتبعد من زد والاكس. طب لو انت عملتها على الوضع الديفولت، الزد بيقربك يعني ادي 1 2 3 4 والخمسة بيقوم منزلك تاني. ده لو انت على وضع الكلاسيك. ومش هتقدر تمشي بالدبليو والاس والدي، لا هتقدر بالاسهم العاديه. طيب لو انت خليتها على المودرن هوت كي مودرن باك، هنا هتقدر تمشي بالاسهم وتقدر تمشي برضك من الاي والاس والدي والدبليو، تتحرك يمين وشمال. وهي بتفرق في التقريب والتبعيد، بتبعد بالزد وتقرب بالاكس. طبعا ممكن تدوس كليك يمين وتعمل العدسه فايه يخليك تطلع كده وهيقوم ايه منزلك تاني من العدسه. حلو. طيب لو نزلت كده ينزلك المملكه كده، او تدوس مسطره زي ما احنا عارفين. لو انت جيت على اليمين كده بيخفي لك المكان ده او ترجعها تاني، والبوصله هي يا رجاله بالظبط كده. اول حاجه تعملها ايه لما انت تبدا اللعبه؟ تحط الجرانري مباشره ما تفكرش. وهنستعرض مع بعض الخريطه عامله ازاي دلوقتي. طبعا الجرافيك بقى عظمه الصراحه. تعالوا نقرب نشوف الخذلان دول عاملين ازاي. بصوا شوفوا حتى الحيوانات ماشيين في مجموعات ما شاء الله والله. تعالوا بقى نروح نشوف الشعب. انا تهت. تعالوا نروح هنا. بصوا شكل الشعب عامل ازاي في المملكة. شوفوا القصر اللي الملك قاعد فيه. شوفوا شكل الطوب والحديد والحصنة. دول الفرسان اهم. تعالوا نشوف القلاع عاملة ازاي. شوفوا القلعة دي عاملة ازاي. والقلعة دي كمان. تعالوا بس نهدم القلعة دي. بصوا شكلها عامل ازاي، يعني في تفاصيل اكتر وضوح يعني. القلعة دي برضو، ودي اخر قلعة اللي هو البرج الكبير ده. صراحة شكله فخم قوي. طبعا لازم تقتل الاسود دي لانها هتعطل لك العمال بتوعك اللي شغالين، هيقتلوا لك العمال. خلي بالك في اسود هنا اهو كمان، لازم تستهدفهم لما انت تيجي تلعب المهمة دي. وطبعا ده المحجر اللي انت بتبني عليه الحجارة اهو. تعال نشوف المبنى اللي بنبني عليه الحديد اهو يا رجاله. حتى الصوت كده جميل، صوت البناء حلو والله. بالظبط اه. شوفوا الحطابين، حاجة عظمة والله في اللعبة.
ممكن اعللكوا الصوت اللي هو بتاع البناء عشان تستمتعوا بالبناء اكتر. بصوا الاسود يا رجاله بيجروا عشان يهجموا على الجنود بتوعنا. شوفوا انت لازم اصلا تبعت جنودك وتتخلص من الاسود دول، تستهدفهم بالاسهم لانهم هيعطلوا لك الجنود بتاعتك. شوف ده الاسد قتل 2 يا ابن الجعانه. نبعت لهم الفرسان دول يروقوه. لا الاسد شايف نقص صحه الفرسان قد ايه يا جماعه. لازم الاسود دي نستهدفها بالاسهم. السهم هيموت الاسد في ثانيه يعني. اهو دي الكاتدرائيه دي، شوفوا شكلها فخم ازاي يا جماعه. ايه بقى الحاجات اللي عجبتني في اللعبه؟ هقول لكم على شويه تطورات جحده في اللي بصوا الجنود دول بيهاجموا ازاي. دول اللي انا قلت لكم عليها في بدايه الحلقه، جنود البدو. بصوا معاهم رمح، بيزقوا الرمح وبيطلعوا معاهم سيف اهو بيقاتلوا بيه، وهم تحت بيزقوا الرمح كده من فوق. حلو. طبعا هو مش متاح لك في النسخه الديمو ده الا تلعب بالجنود الاجانب. وفي نقطه عايز اضيفها، انت بتبني السوق. طبعا السوق تقدر تشتري منه وتبيع منه. الاصدار اللي فات كنا بنستخدم الاختصارات، الاصدار ده مش فيه اختصارات، فاتمنى ان هم يضيفوا اللعب بالاختصارات في التحديثات القادمه يعني، او في الاصدار اللي هو هينزل. يعني انت لما تيجي تشتري او تبيع بتستخدم السوق، ولكن طبعا مش معايا جولد، فانا هدوس على السوق واجيب الخشب وابيع شويه. بالظبط كده. اي حاجه تعوزها بتتوجه للسوق طبعا، تقدر من خلاله تبيع وتشتري. يعني بصوا اهو اللعبه دي يا رجاله انت مش هتحتاج فيها كليكر اطلاقا. هقول لك ليه دلوقتي. هقول لك بقى الوحدات اللي هي بتيجي تهجم عليك بتطلع لك، عشان لما تيجي تلعب المهمه دي تبقى عارف الدنيا ماشيه ازاي. الوحدات اللي بتيجي تهجم عليك تطلع لك من الجزء ده. عايز اعرف هم ضافوا حته البناء. شفتوا يا رجاله بعدوا المسافه، يعني اقدر ابني لحد هنا. طب والله حاجه حلوه. بص القلعه فين واقدر ابني احط برج فين. لا حاجه جميله والله. تعالوا نبعد اكتر، شوف اقدر احط لحد فين. والله ده تطور حلو من اللعبه. كويس. طبعا تقدر تحفر. نايس. وتقدر تشيل الحفر، تقدر تحط ترابس. ودي النار، ودي الدوجز الكلاب دي مفيدة جدا طبعا. اي عدو بيجي يهجم عليك بتكبده خسائر فادحة. طيب والبوابة وكل حاجة تمام اهي. تعالوا نبص لشكل السور عامل ازاي. بصوا يا رجالة التفاصيل حاجة عظمة. طيب اللحمة تقدر تحطها لان في غزال. حرفيا انت منتش محتاج ان انت تستعمل كليكر في اللعبة دي. لعبة عظمة، فيها اوتو كليكر، فيها اوتو شيلد، يعني تقدر تحط شيلد في ثانية. يعني بص هقول لكم على حاجات خرافية دلوقتي يا رجال. احنا بنبني اول حاجة طبعا قلنا اتفقنا نبني الجرانية، نبني السوق، وهنحط مثلا شوية هوفلز عشان المواطنين تطلع هنا. للناس الجداد احنا قلنا 100 مرة على الجنب الشمال عدد العمال اللي هم عندك في المملكة والعمال اللي شغالين، مالكش دعوة بالجنود، اللي هو تحت الجولد هنا في الكتاب على الجنب الشمال اللي هو 12 عدد العمال اللي بتطلع لي واللي شغالين في المملكة. على الجنب اليمين عدد البيوت اللي انت بتبنيها عشان تتسع لعمال اكتر. يعني لو العمال اللي عندك في المملكة تخطوا 28 فلازم تزود لهم بيوت عشان يعيشوا فيها. كل ما تزود بيوت كل ما هتتمكن من ان انت تطلع عمال اكتر. انا هنا عندي 18 اخري 52. طيب لو انا وصلت ل 52 ببني بيوت اكتر عشان الناس يطلعوا اكتر. نظام الضرايب زي ما هو ده الانز بتبنيها
بتسحب البراميل، تشتري طبعا 10 براميل. الانز، واحد انز بيكفي 30 عامل، انا معايا 26، انا عملت 2 هيكفوني لحد 60 عامل. طبعا هم بيحولوا البراميل اللي موجوده على المساحه. شوفوا هي مدياني صفر، لو انا جيت كده دخلت في البوبيلاريتي اهو انا صفر. اول ما الانز تشتغل موجب 8 اللي هي مدياني موجب 8، فهم فرحانين. هقدر ان انا ادوس هنا واخلي الضرايب سالب 8 اهو. لو دخلت على البوبيولاريتي موجب 8 سالب 8 الموضوع بقى متكافئ. انا فرحتهم، فتحت لهم القهوه بدلهم فيها بوظه والشعب فرحان، فبالتالي انا بفرض ضرايب. الشعب مش بيزعل مني طبعا. الشعب لو زعل منك مفيش مواطنين هيطلعوا لك هنا، الشعبيه بتاعتك هتبقى زيرو حرفيا، والواد اللي في الكتاب ده هيكشر. ممكن طبعا تعمل حاجه ثانيه، ممكن تخلي الاكل موجب 4، تديلهم اكل زياده. لو الانتاج الاكل عندك كبير طبعا انت هتبني مزارع الاكل، بتبني عندك تفاح، عندك جبنه. بصوا اهو، هنا جبنه، ممكن ابني جبنه، ممكن ابني تفاح، ممكن ابني قمح اهو. مبنى القمح اهو يا رجاله. ممكن ابني المبنى ده اقول لكم بيعمل ايه. المبنى ده هيساعدني في انتاج البراميل. القمح بيحتاج طحونه اهي، الطحونه اهي. الطحونه دي هتاخد القمح اللي هيجي من المبنى ده، حلو، وهتحوله لدقيق. فرن العيش اللي احنا هنبنيه ده بقى فرن العيش. فرن العيش هياخد الدقيق اللي هيتحط في المصطبه، هيحط لك العيش هنا، فيبقى عندك انتاج اكل عالي. يبقى انت لو عملت اكسترا فود، او لو عندك الانتاج بزياده اكسترا فود موجب 4، تقدر تعمل ضرايب سالب 12. ايه ده مفيش سالب 12؟ معقوله؟ استنى كده، لا في سالب 12. بقول برضه في ايه، تقدر ان انت تعمل ضرايب اكتر. طب لو الاكل عندك بزياده قوي ممكن تعملها موجب 8. طبعا انا عشان مفيش اكل انا هشتري شويه من السوق، بس انا عشان بشرح لكم فايه اهو. لو انا عملت الاكل موجب 8 انا اصبح عندي 8 من الانز و8 من الاكل، فممكن افرض ضرايب اكتر اخليها سالب 16. 8 من الانز و8 من الانز 16 والضرايب 16، يبقى كده متكافئ، كده الكتاب مش هيقل. طب انا لقيت الكتاب قل عندي شويه عشان ما كانش فيه اكل، هرجع الكتاب سنه عشان يزيد. وطبعا لو انت بنيت كاتدرائيه بتديك موجب 2 في الشعبيه، فتقدر تظبط ضرايب. ممكن ترجع الاكل كده لسالب 4 وتخلي الضرايب سالب 6. الكلام ده لو بنيت الكاتدرائيه، تعمل ضرايب سالب 6 والاكل تخليه سالب 4. ممكن بقى تبيع الاكل انت براحتك، يعني لو الاكل عندك قليل بتخليها سالب 4 وبتخلي الضرايب سالب 4. طيب انا قلت احنا بنبني المبنى ده يا رجاله، المبنى ده بيجيب لنا العنب ده، فلما العنب يجي لك انت بتبني البراميل. المبنى ده المسؤول عن انتاج البراميل، اللي من خلال البراميل دي اللي هتوديها في القهوه دي، فالشعب هياخد البوظه اللي هو عايزها. او لو انت مش عندك بقى فانت هتضطر تشتري لحد ما انتاجك يتظبط، يعني عشان الانز تكون شغاله كويس فهتدي لك ضرايب. طيب تعالوا بقى يا رجاله نشرح الاوتو سيل. اتمنى ما اكونش طولت عليكم عشان بس الناس المبتدئه اللي مش فاهمين اللعبه بيزعلوا يعني. الاوتو سيل ده بيعتمد على ايه؟ اما نهدم كل الحاجات دي كده، او تعالوا نحط سيب الحاجات دي زي ما هي وتعالوا نحط السوق هنا. بصوا يا رجاله، لو انا دخلت هنا على الوود، انا ممكن اشتري وود وممكن ابيع وود، يعني ممكن ابيع شويه من هنا كده واشتري. طيب لو انا دوست على شيفت، بدل ما كنت هشتري 5 هشتري 25 مره واحده اهو. بصوا لو انا دوست على شيفت، بدل ما كنت هشتري 5 ب20 هشتري 25 ب100، فهشتري خشب بسرعه. فاهمين؟ شفتم؟ طبعا لو دوست على الشيفت هبيع بسرعه برضه اهو. الشيفت ده بيفيدك في الشراء. طيب بالنسبه للجنود، لما اجي اطلع جنود، اوتو كليكر مجاني، مش محتاج كليكر في اللعب. مثلا هاجي عند قسم الاسلحه،
وليكن هشتري مثلا الاسلحه دي. تعالوا اما ابيع بس كده شويه من الطوب عشان اكمل شرح. انا لازم ابني المبنى ده الاول اللي هو اللي هيخلينا نطلع الجنود العرب، الجنود الاجانب قصدي. شوفوا هنا بيقول لي ايه، بيقول لي لو انت دوست شيفت هيشتري عدد العمال اللي عندك دول في 5. لو دوست كنترول اضرب في 10. يعني الكنترول هيخليك تطلع في ثانيه فوريرا اكنك اوتو كليك. احنا كنا الاول في الاصدار القديم بندوس رقم 2 فبيطلع لنا العلم على حسب رقم الجندي. يا اما تدوس رقم 2 او رقم 3 وتحط في اي مكان، او رقم 4 تحطه في اي مكان. بصوا هنا، يا اما تدوس على العلم اللي محطوط فوق هنا وتحط مكان الجندي اللي انت عايز تطلعه في المكان المناسب. اهو العلم ده تحطه هنا مثلا. احنا هنطلع جنود الرماح وليكن هنحط العلم بتاعه هنا كده، وندوس بقى ايه كنترول وتدوس يا معلم بضغطه واحده هيطلع لك جنود. طبعا انا مش معايا جولد زياده فايه اهو. الجنود دول يا رجاله اهو طلعهم لي في المكان اللي انا امرتهم فيه. طبعا الرماح خلصوا، هو طلع لي الجنود والرماح خلصوا. نخش مثلا نشتري رماح جديده. احنا بس بنجرب. هولد كنترول زين كليك هيقوم مطلعهم في ثانيه. الله، جنود الرماح قتلوا المقاتلين دول؟ معقوله؟ دول جنود الرماح اقوى منهم، متخيلين يا جدعان؟ هما الظاهر ان المقاتلين دول اسهم اللي على الكامل. كويس، يبقى احنا كده عرفنا الاوتو كليكر بيشتغل ازاي. شفتوا النوع الجديد من الجنود ده يا رجاله؟ ب2 هيلز، الدرع له هيلز. تعالوا ننزل لهم الملك يروقهم. تعالوا نشرح الاوتو سيل والاوتو باي. وليكن مثلا انا بنيت السوق اهو، دخلت على الخشب. شايفين السهم الاحمر ده؟ هنخش كده الاوتو سيل والاوتو باي. دلوقتي يا رجاله انا معايا 550 خشبه. لو انا دخلت على الماركت فتحت الخشب ودخلت على السهم الاحمر ده، انا معايا 550 خشبه. لو انا خليت السل على 1000 ده معناه ان هيفضل في 1000 خشبه في المصطبه. لو جالي زياده عن ال1000 هيبيع كل الزياده وهيسيب 1000 بس في المصطبه. انا معايا 550 ما وصلوش لل1000 فهو مش هيعمل اي حاجه. خليت الاوتو سيل 420. انا كده بقول له انا محتاج 420 يكونوا عندي. لو في حاجه اضافيه جات لي بعد 420 بيع. اهو هنفعل الاوتو سيل. باع يا عم، باع ايزي اهو، خلالي 420. طيب اي خشب هيجي لي فوق ال 420 هو هيبيعه تلقائي اهو لحد ما يوصله لي 420. طيب هنرجع السيل زي ما كان. افترضنا الخشب نفد منك، هنخش كده نشرح لكم بقى الاوتو باي. الاوتو باي هتدوس هنا، انت هتقول له في الاوتو باي هندوس بس غلط عشان ما تتفعلش. لو الخشب قل عن 30 اشتري لحد ما توصله ل 30 مثلا. انا اديته اوردر بكده فانا مش معايا خشب اهو، هيقوم هو شاري لوحده لحد ما يبقى معايا 30. كل ما الخشب ده ينقص، افترضنا انت باني مبنى الكروسبو اللي هو اللي بيسحب خشب عشان يصنع بيه الاسلحه، كل ما الخشب بتاعك ينقص عن ال 30 هيقوم هو شاري تلقائي. بصوا انا عمال ببيع، هو هيقوم شاري تلقائي لحد ما يوصل لل 30. دي فكره الاوتو سيل اللي موجوده في اللعبه والاوتو باي. طبعا لو انت خليتها 60 هيشتري لحد ما يخليهم 60 وهكذا. اي خشب اضافه هيجي لك فوق ال 60 عادي، يعني هو مش هيعمل حاجه. الخشب لو قل عن الرقم اللي انت كاتبه اللي هو ال 60 هيبتدي هو يشتري زياده لحد ما يوصل ل 60. زي ما هم حطوا في اللعبه الجديده دي
اوتو كليكر، ده حطوا لك كمان اوتو شيلد. يعني بصوا لو انا جيت بنيت كده طبعا عالجوا كل الاخطاء اللي كانت موجوده في اللعبه. يعني ما تقدرش تعمل الخدع اللي هي بتعمل لك دبل وركر للتفاح ودبل وركر للحديد. عالجوا كل الاخطاء دي، ما عادش في الكلام ده خلاص. هنبني الجرانري طبعا زي ما انا قلنا عشان الكتاب ما ينقصش. اول حاجه لازم تبنيها جرانري سوق والهوفلز يا معلم عشان الايه العمال بتوعك يطلعوا. لو انا جيت طلعت مهندسين بالوضع ده، طبعا احنا قلنا العلم بتحطه في المكان هنا فيقوم المهندسين هيتحركوا في المكان اللي انت حطيت عنده العلم. لو احنا طلعنا مثلا طلعت كميه مهندسين حلوين اهم، كنا احنا لما بنيجي نعمل الشيلد في الاصدار القديم كنا نضغط ضغطه هنا وبعدين ضغط على الارض. المطورين بقى عملوا ايه في النسخه الجديده دي؟ لو انت ضغطت ضغطه كده اقدر احط شيلد في ثانيه. ايزي، عملت شيلد في ثانيه من غير ما انا اقعد بقى ايه من غير ما انا اقعد اضغط ضغطه كده والشغل الاهبل اللي كان موجود سابقا ده. والمنجنيقات كذلك برضو اصبح بامكانك ان انت تحط المنجنيقات في ثانيه. بصوا ليه جولد نيلت بقى ليه؟ انتوا عارفين بس انا مستنيهم يضيفوا حته ان ابيع واشتري من هنا والارقام عشان يخلوا اللعبه جامده الصراحه. او تقدر ان انت تحط منجنيقات براحتك خالص. طيب ده كان احد الحاجات اللي عجبتني في اللعبه. الحاجات اللي ما عجبتنيش في اللعبه ان هم لغوا حته ان الشيلد تطلع عند بيت الملك. انا بنيت مثلا التاور البرج العالي ده وحطيت طوبه هنا وحطيت سلمه عشان ايه يطلعوا للبرج. لو جيت اامر الثلاثه دول هبني بس مبنى الاسلحه او هبني المبنى بتاع الاسلحه ده يا رجاله وهشتري شويه اسلحه. لو انا جيت اطلع الثلاثه دول كده المبنى بياخد 5 اعتقد يعني. ده الاسلحه يا رجاله، ده الاسهم تقدر تعمل ايه تخليك كروسبو او سهم عادي من هنا. وده الدرع بتاع الكروسبو بيحتاج الدرع ده خلوا بالكم. وده الدرع بتاع الاسلحه الثقيله. وده السيف يعني الجندي بتاع المشاة اللي هو ده بيحتاج الدرع ده والسيف خلي بالكم. الجندي ده بيحتاج مبنى البايكس اللي هو ده والدرع مبنى البايكس اللي هو ده وبتحوله البايكس كده عشان ما يجيبلكش على الرماح. طبعا احنا قلنا الخيمه الواحده بتاخد ايه 5 فانا مش هعرف اطلع اكتر من 5. انا ممكن اقوم مطلع عليه شويه بشويه ونضحك على اللعبه. كان الاول بندوس شيفت حتى لو كتار وبيطلعوا لغوا كمان الباجز ده خلي بالكم. يبقى كده طلعنا 11 ومبنى واحد. طيب حلو جدا. طبعا حاجة مهمة تعملها في اللعبة الحطابين دول يا رجالة، بتبنيهم بجانب الشجر علشان يقطعوا الشجر ويحولوه الخشب ويجيبوه للمملكة. أهم حاجة هتحتاجها الخشب عشان تبني معظم الأشياء. نلقاكم إن شاء الله في الحلقات القادمة اللي هنختم فيها المهمات دول بإذن الله. شوفوا يا رجالة الخيمة بتاعت الجنود العرب شايفين عاملة إزاي، بس هي مش متاحة عندنا دلوقتي. المتاح الخيمة بتاعت الجنود الأجانب في الإصدار ده. طبعا الشركة بتقول إن هم هيعربوا اللعبة بالكامل في الإصدار الجديد اللي هم هينزلوه يوم 15 مايو وهيخلوا كمان الجنود تتكلم بالعربي. ده هيكون حاجة كويسة جدا للعبة. بس ما تنسوش بس يا رجالة تدعمونا بلايك سبسكرايب وفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد. أهم حاجة الدعم يا رجالة لأن الصراحة الدعم ضعيف على فيديوهات سترونج كروسيدر. الناس الجيل الجديد اللي هو بتاع بابجي بنلاقي الدعم على بابجي كتير جدا، إنما الألعاب الاستراتيجية القديمة مش بنلاقي عليها دعم خالص يعني. بس اشوفكم على خير، شكرا لكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.